السلام عليكم، مرحبا، رمضان كريم، كل عام وانتم بالف خير. رجعت لكم فيديو جديد كما قلت لكم رمضان هذا راح نكون حاضره معكم، لكن ما تنساوش الجيم والاشتراك في القناه هكا باش تكبر القناه تاعنا. فيديو اليوم حنبارطاجي معكم كيف خدمت هذه الطابليه وهذاك حامل تاع ديروا اللي شفتوه في البدايه بنصف متر فقط من القماش. تبعوا الفيديو للاخر. للطابليه احتجت قطعه هكا تاع سكاي فيها الطول تاعها 70 والعرض تاعها 50، يعني نصف متر يكفيك. درت الطول 70 ونصف العرض تاعها 50 سنتيمتر. احتجت شريط اللي درت 5 متر، شريط 5 متر. تحتاجين مقص، شريط قياس باش تحسبي به. تحتاجي قطعه اخرى من سكاي حوالي هكا قطعه صغيره نخدموا بها الجيب والاشكال اللي حنديرهم فيها. ونحتاجوا قلم باه نرسموا به. راح نبدا بالقطعه الكبيره اللي قلت لك عليها الطول تاعها 70 والعرض تاعها 50. راح نطبقها بزوج على زوج هكا في العرض، يعني تجي 25 سنتيمتر في العرض والطول تاعها يبقى هو بعد 70. راح نثبتها بليزيبانغ هكا باه ما تعودش تهرب لك نكون نقص فيها. لازم تثبتيها مليح باه ما يتحركش، خاطر السكاي يزلق كي يكون في بعضه يزلق. ثبتيها مليح. باك راح نجي للجهه المغلوقه ونبدا نعطيكم القياسات. الجهه الفوقانيه هذه راح نعدلها باك بالمقص، من بعد لقيتها معدوله ما تحركتليش. الجهه الفوقانيه هذه المغلوقه راح نقيس 12 سنتيمتر. بعد ما ندير 12 سنتيمتر راح نحط نقطه لتما بالطريقه هذه، ومن بعد من هذيك النقطه نهبط 9 سنتيمتر. هذه باه تساعدني بعد في رسم نصف دائره هذيك دوك تشوفوها من بعد. ونجي للجهه المفتوحه هذيك راح نهبط ب 30 سنتيمتر فوالا بالطريقه هذه. ومن بعد باستعانه بقلم الرصاص راح نرسم نصف دائره بالشكل هذا اللي راكم تشوفوا فيه. لهنا راني قاعده ندير باك نهبط بالنقطه هذيك تاع 12 سنتيمتر، هبطت ب 30 سنتيمتر باه يجيوني القياسات معدولين. من بعد من النقطه هذه نهبط ل 9 سنتيمتر هذيك اللي درتها ونرسم نصف دائره حتى نخرج للنقطه هذيك اللي برا تاع 30 فوالا بالطريقه هذه. بعد ما ترسمي الخط تاعك هذا وتكوني عدلتيه مليح تحبي هكا نصف دائره يعني بطريقه سهله خلاص. نجيب المقص تاعي وراح نقص الشكل هذا اللي نحيته. وهكا نكونوا تحصلنا على القسم العلوي تاع الطابليه تاعنا ديجا راه واجد. دوكا نجي للجهه السفليه، نجي للجهه ديك المفتوحه وين حاط القماش. لهنا القماش راه السكاي راه على زوج. الجهه المفتوحه نطلع في الشوكه تاعها بعد نطلع ب5 ولا 6 سنتيمتر ونثبت بليزيبانغ باه ما يهربليش السكاي. ونرسم قوس بالطريقه هذه باه تجي الطابليه تاعي تجيني نصف دائره من تحت ما تجيش مربعه. وتقصيه بشكل عادي خلاص. البنات اللي عندها مقص مسنن تقص به يجي الشكل تاعها بزاف مليح. انا لهنا ما عنديش، قصيت بالمقص عادي وجات بزاف مليحه. لكن كي تقصي بالمقص المسنن ما ديري لها الشريط البني، خليها تقعد هكاك خاطر يجي فيها التشرشيف هذاك تاع الشريط المسنن تاع المقص المسنن تجي بزاف باهيه. وحاولي تعدلي كش ما تلقاي زيادات لهنا بعد ما تحليها، كش ما تلقاي زيادات عدلي ديال الشكل اللي حبيتيه فوالا. دوكا راح نخدم الجيب تاع الطابليات. تحبي ديري فرد لون تاع الطابليه تاعك ديريه. انا كانت متوفره عندي القطعه البنيه هذه حبيت نكاسيها وتجي الجيب مغاير. ديري الجيب تاعك لهنا، ديري العرض تاعو طبقي القماش على زوج. العرض فيه 13 سنتيمتر والطول فيه 16 سنتيمتر. هذا هو الشكل. وترسمي شكل نصف دائره والقماش تاعك لهنا وعلى زوج نصف دائره بالشكل هذا وتقصيها. يعني جبتي تحكمي فيه، ديري الشكل اللي حبيتو. تحبي ديريه قلب، تحبي ديريه مربع تخلي الطابليه تاعك من تحت مربع، الجيب ديريه مربع. تحبي ديريه قلب، انا لهنا درته نصف دائره يتبع الشكل التحتاني داك تاع الطابليه وتقصيه بشكل عادي. ثبتي باك بليزيبانغ باه ما يهربلكش السكاي ما يجيكش معوج، لازم تثبتي مليح بليزيبانغ فوالا. هذا هو شكله بعد ما قصيته. نخيطو عادي بماشين الخياطه راه يمشي لك عادي في السكاي، يمشي اي ماشين خياطه اي ماكينه خياطه راح تخيطه لك عادي. راح نخيطو ونرجع معكم. راح ندير لهنا نعطيكم القياسات تاع داك الشريط اللي يدخل في الرقبه. درته 45 سنتيمتر والحزام اللي يبقى خارج منه ومنه تاع الحزام 50 سنتيمتر. ها فوالا من هنا نخليه 50 سنتيمتر والجهه الاخرى ثاني 50 سنتيمتر وندورها كامل بالشريط البين. الجيب ثاني تحبي تدوري عليه شريط البين بعد تخيطيه، مي انا ما دورتش. من بعد حكمت بنفس السكاي هذاك البني. تحبي ديري به اي اشكال. هنا كتبت اسمي، كتبت الحروف تاعي احلام. كنتي تكوني تعرفي تكتبيه مباشره على السكاي، ما تعرفيش امبريمي اسمك في ورقه وقصي الحروف تاعك ولصقيهم طول فوق السكاي وقصي عليه هكا. راح ديري باترون تقصي عليه
فوالا بالشكل هذا تشكلي اسمك وتلصقيه للبلاصه اللي حابتها في الطابليه تاعك. ومن بعد حكمت هذا السكاي اللي لون الطابليه، بعد خدمت به زوج قلوب بالشكل هذا وراح نلصقهم في الجيب يجيو باهيين هكا في الجيب يعطيو منظر مليح. ومن بعد في الاخر زدت لها التاج هذاك اللي شفتوه في البدايه، درته فوق اسم احلام، خدمت فيه هكا تاج ولصقته. لهنا كيما قلت لكم شعرة البيره ويمشي لك عادي خلاص، والسكاي يمشي لك عادي خلاص في الماشينه تاعك، يعني تخيطيه وشنو كبري النفذه برك ما ديريهاش صغيره دوك يمشي لك مليه ليه. وائت احلامو بارطاجيوها خدموها بارطاجيوها معايا باه نبارطاجيها في ستوري. فوالا ودوكا نرجعوا للحامل هذاك اللي تاع لي غولو، هذا بزاف براتيك في المطبخ، يعني يساعدنا بزاف لي غولو هذوك ديما نلقاو نحطوهم، ساعدنا بزاف. راح نجيبوا قطعه تاع سكاي الاولى ديك القطعه الكبيره الطول تاعها 40 على 50 سنتيمتر، مي انا من بعد نقصت فيها جات كبيره بزاف، يعني ديري الحجم اللي حابتو. والقطع هذوك نحتاج قطعه واحده اخرى، القطع هذوك لازم ديري بالقياسات هذه 20 سنتيمتر على 25 بالشكل هذا. راح نبدا بالقطعه الكبيره هذه، راح نطبقها حتى على زوج ونثبت بلي زيبانغل باه ما تهربليش كي نعود نقص فيها بالشكل هذا. دوكا راح نجي نقيس من الجهه المفتوحه هذيك، راح نقيس نهبط ب 15 سنتيمتر. فوالا وراح نرسم خط مائل من الزاويه الفوقانيه هذه حتى النقطه اللي درتها، يعني نتحصلوا على شكل مثلث من الفوق بالطريقه هذه، وبعد نقصوا عادي بالمقص. البنات حبيت نطلب منكم حاجه، ديما نبارطاجي معكم لي فيديو، نحط خاصه الوقت الاخر هذا قاعده نحط بزاف لي فيديو، ما على باليش اسكم يعجبوكمش لي فيديو تاعي ولا ماش قاعدين تشوفوا فيهم، ديما نبارطاجي مي لي في ما يطلعوش فوق 20 في. البنات اللي شاف الفيديو ما تنساش تبارطاجيه وتخلي لي جيم، الجيم هذيك راهي تساعد الفيديو انه يطلع. بعد ما قصيت الشكل هذاك وتحصلت على شكل مثلث كامل الجهه الفوقانيه، دوكا راح نجيب اي حاجه دائريه، راح نبدا نرسم انصاف دوائر داير ساير على الشكل اللي درته، يعني المثلث هذاك الفوقاني ما نقيسوش، راح ندير على الشكل السفلي، راح نرسم انصاف دوائر داير ساير عليه الشكل هذا، راح نكملهم كامل ونرجع لكم. فوالا لهنا راني كملتهم كامل انصاف دوائر بالشكل هذا، وراح تبداي تقصين نقصهم كامل بالشكل هذا. واللي هنا اللي عندها المقص مسنن راح يكون العمل تاعك احسن من المقص العادي. فوالا هذا هو الشكل تاعهم بعد ما قصيتهم، لكن انا في النهايه نحيت هادو اللي عجنب ما عجبونيش، ما على باليش عجبني الشكل تاعهم باش وجاتني قطعه كبيره نحيتها. دوك تشوفوا الشكل الاخر. بعد دوكا نرجعوا للقطع هذوك لي ثلاثه هذوك اللي قلت لهم القطعه تاعهم الطول تاعها على 25 على 20 سنتيمتر، راح نجيبهم في ثلاثه، راح نطبقهم بالشكل هذا، راح نحطهم تحت بعضها في منتصف القطعه الكبيره، راح نخيطهم من الفوق بعد نخيطهم بالقطعه الكبيره هذه. فوالا لهنا راني لصقتهم كامل، تخيطيهم عادي كما قلت لك شعري هذا سكاي يمشي لك عادي في الماشينه. ومن بعد جبت نفس القطعه تاع اللي خدمت بها الطابليه السكاي الماغون هذا، راح نخدم به اشكال نزين بهم، وهذا اللي هنا خدمت الشريط هذا راح نحطه لفوق كامل تتعلق القطعه هذه تاعي. كما قلت لك بالقطعه الماغون هذه خدمت اشكال، كاين اشكال انواع واشكال، خدمي الشكل اللي حباته. انا لهنا خدمت في ليطاج الاول هذا القطعه الاولى خدمت لها مغرف وفرشيطه بالشكل هذا ودرت في وسطهم قلب، والقطعه الثانيه خدمت فناجل باللي سوكوب تاعهم بالطريقه هذه ولصقهم في زوج ودرت بيناتهم قلب صغير. والقطعه الثالثه هذه التحتانيه شكلت كلمه كويزين بالفرنسي بالطريقه هذه، وراح نلصقهم كامل. تحبي تلصقي كويزين هي تجي الفوق والمغارف الفرشيطه يجيو تحت، يعني الشكل اللي حابته انت والترتيب اللي بغيتيه انت. البنات القطع هادو راني نلصق فيهم بمسدس الشمع، خليه يسخن لك مليح برك ولصقي به، راهو يلصق بيه ونضمن لك بلي ما يطيروش. وهذا هو الشكل تاعو النهائي. كما قلت لك انا نحيت هذوك الجوانب هذو اللي منهم مشرشفين، هذوك الانصاف دوائر اللي درتهم نحيتهم خاطر ما عجبونيش وجاب الشكل هذا. مي خليت هذوك التحتانيين خليت وجه مشرشف، نحيتهم هذو تاع التحت خليتهم بالطريقه هذه. وهذا هو شكل النهائي. راح نبارطاجي معكم كيف حطيت فيه لي غولو. يعني قلت لكم كما قلت لكم راهو براتيك بزاف في المطبخ، يعني هكا ديري له بلاصه تعلقيه الشريبه هذوك اللي يلصقوا في الحيط ونلصقيه فيهم، تحبي تعلقيه داخل في الخزانه
بزاف براتيك ويساعد لي غولو هادو ملي تلقايهم ديما حدا بعضها. ولي غولو هادو نحتاجوهم بزاف في رمضان. هذا هو فيديو اليوم، نتمنى يكون عجبكم. ما تنساوش تخليو لي جيم كما قلت لكم، وتبارطاجيو لي فيديو اللي نحطهم مع في الجروب تاعكم تاع الفيسبوك في اي بلاصه. ما تنساوش كما قلت لكم الجيم والاشتراك. باي، وصحه فطوركم بعد.